السلام عليكم. تغييرات في بنود الخدمة في شركة جوجل، فاعتبارا من 22/5/2022 اللي هو هذا الشهر، يعني بعد أسبوعين. وطبعا جوجل أرسل رسائل إلى جميع مستخدمي جوجل أو اللي بيستخدموا خدمات جوجل. طبعا خدمات جوجل عديدة جدا، يعني منها جوجل سيرش وجوجل ماب وجوجل، كل الأشياء اللي فيها جوجل هي تابعة لشركة جوجل. فبالتالي جوجل أرسل يعني رسائل إلى جميع المستخدمين، وطبعا كمان الأشخاص اللي عندهم قنوات يوتيوب هم تابعين لشركة جوجل أيضا. فبالتالي يعني أي شخص عنده إيميل جوجل هو مضطر إنه يتعامل مع هذا الإيميل، أو يشوف على الأقل ما هي التغييرات اللي حصلت على بنود الخدمة، أو التي سوف تحصل على بنود الخدمة في جوجل. فبالتالي في هذا الفيديو راح نستعرض الإيميل اللي وصلني على الإيميل بتاعي، يعني على الجيميل، وراح نشوف ما هي التغييرات وماذا عليك أن تفعل. يعني هل عليك أن تفعل شيئا ما بالنسبة لهذه الرسالة؟ ولكن قبل لا نروح إلى الشرح العملي، أرجو من الإخوة اللي ما اشتركوا، الإخوة والأخوات طبعا اللي ما اشتركوا في القناة حتى الآن، يشتركوا في القناة. ولا تنسوا اللايك مهم جدا يا جماعة، مع العلم أنه كل فيديو عمالنا نحكي اللايك، لكن في كثير من يعني الفيديوهات السابقة كثير أشخاص يعني مش عم يضعوا اللايك، وهذا يعني لا يساعد الفيديو على الانتشار. اللايك كلما كان عدد اللايكات بعدد المشاهدات يرتفع مشاهدات الفيديو، أو ترتفع مشاهدات الفيديو. وإن شاء الله نذهب لرؤية يعني هذا الإيميل ونقرأ نشوف إيش في نصه، وإن شاء الله نستفيد من هذا الفيديو. وإلى الشرح العملي. ندخل إلى الجيميل، نضغط هنا على الإيميل، تجينا الرسالة اللي بعت لنا إياها جوجل، بيكتب لنا هون: نحن بصدد تعديل بنود الخدمة في 22 مايو 2024، لذا أردنا إعلامك بها مسبقا. لن تؤثر هذه التغييرات في طريقة استخدامك خدماتنا، ولكنها ستسهل عليك فهم ما يمكنك توقعه من جوجل وما نتوقعه نحن منك أثناء استخدامك خدماتنا. يمكنك الاطلاع على البنود الجديدة هنا، يعني إذا بتضغط هون تدخل للبنود الجديدة وبتقرأها. لقد لخصنا أيضا التغييرات في نهاية هذه الرسالة، يعني في نهاية الرسالة راح نشوف ملخص لهذه التغييرات. ولكن علشان إحنا نشوف البنود الجديدة نضغط هون على البنود الجديدة، وراح يعطيك هنا جميع الأشياء اللي حصلت على شركة جوجل أو التغييرات في البنود الاستخدام. فبالتالي أنت بإمكانك تشوف جميع هذه الأشياء، يعني ما في مجال أنا أقرأها، بدها ساعتين ما بخلصهاش. فبالتالي يعني أتمنى أنكم تطلعوا على كل هاي الأشياء، لأنه ربما يكون يعني في شيء مفيد لمعرفته. نرجع مرة تانية إلى الصفحة الرئيسية للإيميل أو الجيميل. نكمل: ما هي الإجراءات التي علي اتخاذها إذا كان عمرك أقل من السن المسموح؟ طبعا ما فيش مجال برضو نقرأ كل شيء، بإمكانكم تقرأوا هذه الأشياء اللي عندهم يعني أشخاص يستعملوا جوجل وهم أقل من 18 سنة. بنكمل: إذا كنت مشرفا لحساب شركة أو حساب تديره مؤسسة تعليمية، جوجل ورك سبيس، ومنحت المستخدمين إمكانية الوصول إلى خدمات جوجل الإضافية، لن تؤثر بنود الخدمة الجديدة في اتفاقية جوجل ورك سبيس. على كل حال هذا يعني لا يهم جميع الأشخاص، ولكن بعض الأشخاص ممكن يكون مهم لهم. إذا كنت من الموردين في جوجل ورك سبيس، طبعا هذا كمان يعني إحنا كمنشئي محتوى أو قنوات يوتيوب لا تهمنا. إذا كان
أي مستخدم آخر للخدمات يرجى قراءة هذه الرسالة الإلكترونية لفهم البنود التي تم تعديلها والخيارات المتاحة لك لاتخاذ المزيد من الإجراءات. إذا وافقت على البنود الجديدة ليس عليك اتخاذ أي إجراء. التغييرات التي تم إجراؤها على البنود، طبعا إذا بدك كمان مرة بنود خدمة جوجل الجديدة كمان مرة بتقدر تضغط هون، يعني على هذا تضغط هون بتنتقل للبنود الجديدة. هلا البنود المتعلقة بالذكاء الاصطناعي، يعني ممكن هدول اللي بيستعملوا الذكاء الاصطناعي هنا يتأثروا ويكون عليهم ملاحقات قانونية إذا يعني تجاوزوا حدود العمل بالذكاء الاصطناعي. مزيد من التوضيح حول النشاط المسيء. كمان النشاط المسيء ممكن يعني هذه البنود الجديدة تحد من النشاط المسيء. مزيد من التفاصيل حول تحديد المسؤولية. تحديد المسؤولية إيش معنى؟ يعني إذا في نزاعات أو في خلافات ممكن توصل إلى القضاء وإلى المحكمة، فبالتالي يعني أرجو أنه الجميع يقرأ التفاصيل بتمعن، لأنه أحيانا ممكن أنت تأخذ محتوى من شخص في أمريكا مثلا وبالتالي يرفع عليك قضية، وفي الحالة هاي لا يسري القضاء مثلا العربي ولكن يسري القضاء الأمريكي، فطبعا هناك بيطالبوا بتعويضات ضخمة جدا بالملايين، وأرجو ما حد يوقع في هذه المشكلة. إضافة إلى التغييرات الموضحة أعلاه، أضفنا المزيد من النصوص التفسيرية لمساعدتك في فهم المفهوم القانوني، الضمانات بموجب القانون الأوروبي والقانون المحلي. طبعا في أشياء خاصة لأوروبا، يعني الأشخاص اللي موجودين في أوروبا في لهم أشياء تفاصيل تختلف عن بقية العالم. وفي حال عدم موافقتك على البنود الجديدة عليك إزالة المحتوى الخاص بك. يعني إذا أنت مش عاجبك البنود الجديدة وخايف أنه يوقع لك مشكلة مثلا، عليك إزالة المحتوى الخاص بك والتوقف عن استخدام الخدمات. ويمكنك أيضا إنهاء علاقتك معنا في أي وقت بدون تحمل أي عقوبة. يعني بقول لك بالمختصر المفيد، إذا مش عاجبك إحنا الشروط هاي اللي إحنا وضعناها فاغلق حسابك على جوجل ومع السلامة، يعني ما في داعي تستعمل حساب جوجل. فبالتالي أنت في الحالة هاي يعني ليس عليك أن تتخذ أي إجراء، بما أنك أنت يعني بتستعمل منتجات جوجل، وبالتالي أنت موافق على هذه الخدمات. وإذا أنت مش موافق أغلق حسابك ومع السلامة. هذا يعني مختصر لهذه الرسالة. أتمنى للجميع التوفيق والسلام عليكم.